السلام عليكم. طبعا يا جماعة الخير قلنا نريح بعدين نخرج كذا في الليل. اسمع سمعني، هذا بطل العالم. العب. ايوه اديها الثاني بسرعة، روح. بطل العالم يا بطل العالم يا بطل العالم. قلنا نريح شوية يعني ساعتين، جيني مصر احنا يا بطل العالم. بطل العالم بطل العالم يا بطل العالم. ما في الا انا بطل العالم. ايه ما في الا انا. ما في الا انا. انت الوحيد بطل العالم يا بطل العالم. بطل العالم. مشينا معزومين، الناس يستنونا. بطل العالم قوم يا حمص. حمص لبس العافية والله، أريد ما تلبس والله. حمص ايش الحل يا اخوان؟ لسه يشخر، بس اذا عندك خويك خال ترى مو صعب الموضوع ابدا. تجيب سماعة، اي سماعة، حتى شفت كيف مرمية كذا كانت في البلكونة، وتشغل يعيش. ايوه اسمع يعيش. ايوه وين ايوه يعيش. لا تطالع. لا ما حط طالع والله ما حط طالع. بس صحيت؟ لا صح حمص. مين؟ صح حمص. شغل له مهرجانات ده. فك مهرجان. يصحى على المهرجانات؟ بص طعمية مية مية. كيف بس طعمية مية؟ تعال انا اوريك كيف. لا قوم. قوم لا تطالع كذا، قوم. لا بس في حد يصحى كده؟ في احد كذا يصحى؟ في يا عم؟ في احد؟ ايه يا عم قوم خلينا ناكل. قوم قاعد تشخر لنا من امس. انت على الحرام من ديري عليك شخرة هدتني. اوف. وربي وما اعبد انت تتجوز. هي ما لو ما تعيش. اشتكيتكش لو ايه؟ مش قصده عارف. ما حتعيش. ايوه والله داري. يعيش. ايوه يلا يا اخوانا، ترى خميس ويكند وكذا يعني، وفي مصر احنا. والله ويكند. صح. يلا مشينا. هذه لعيونك يا حمص. انا ماضي عقدي مع العفاريت قدامي وبلاش تنطيط عرفتي وتكريم سوري ونو ما تاكلش معايا داب وانتم من فوق واي نجم قصاد يا بصار عجباتي على الاقسام. يلا يا عيال يلا. كل يوم بعمل حكايات نقبل المطلوب بلاد والنسر طريقي مرات صبح الليلة في طلال يا جماعة الخير، ايه تقول لي ايش رايك في الجسم هذا؟ هذا احطه على راسي والله. ليه؟ واللي يمد ايدي عليه انا ذبحه. والله كفو. يمكن هو يذبحني انا. مين؟ لا والله ما يقدر. والله ما نقدر. والله ما نقدر. انت اي واحد تعرض مصدق عليه. انا هذا ذابح. نورنا. اذا من حيين اعيكم والله. اذا ايه؟ اذا من حيين يعني. يا إذا رب العالمين. الله خلاني اعيش باذن الله، الله يطول في عمرك. ان شاء الله. وطلال حيستقبلك احلى استقبال. هذه قبل حاجة. يخلي عيونك، الله يسعدك. من عيوني الاثنين. اي لا الصورة تاني بقى، الصورة عشان خاطر يقول طلال وطلال ما ياكلهم الذيب. الله والله ما ياكلهم الذيب. يعني اذا اسمك انت طلال وانا اسمي طلال ما ياكلك الذيب. نعم. صح. الذيب يخاف من عندنا. يخاف من طلال. يخاف من طلال. ما انا اقول لك يخاف من ابو طلال، وبعدين ابو طلال يحمي ابو طلال. الله عليك، انت تحمي والله. طلال؟ ها؟ انت تحمي طلال؟ ايه شو ما احبه والله، احبه
من قلب الله والله. يرفع قدرك ان شاء الله. طيب. فيكم والله. ترى هذا ايوه قاطعنا. تلاقف يعني. ايوه ملقوف صح؟ اي هذا كل طيب. لو واحد تكلم او صار شاف جسم هذه يغار هذا. النمر الاسود. عيل انت شنو؟ انت الثعلب الابيض. حلو يا خال طلال. والله العظيم. بس تدري انه هذا اخويا؟ والله يا اخوان والله. فسخ النظاره وشوف في شبه ولا لا؟ في فرق؟ اي والله فيكم شبه. فين؟ والله لا فيك شبه ولا شيء والله من اللي اقول لك وين. والله اخويا. لا اي والله اننا اخوان. طيب ركز. عيل ليش هو اسود؟ هو يلعب. ليه؟ انه هو اتولد بالظلمه. ايوه قالها. خال طلال هذه اخر فرصه لك، ركز فينا. نشبه بعض ولا لا؟ لا والله ما. طيب خال طلال كذا نشبه بعض ولا لا؟ عدل. قاعدين ندور عليكم المول كله يا ابو تركي. ها؟ من اول قاعد يبغى يشتري هديه. يا حبوبه سلام عليكم. ابو البش معك؟ ابو ربيش برا. خبيه يا حبوبه، ترى هجولت انا في المول كله، ايش قاعد تسوي؟ انت اللي جايبنا المول، انت قاعد تبيع. طيب انا قاعد اشتري بس، اشتريت شراريب واشتريت. اشتريت شراريب من الريكسي يا ولد، والله بحبحتها انت. خلينا نبحبحها كلنا. ايه بحبحها عليها بس انت قاعد تبحبحها. لا 7000 اوف ذهب؟ حبوبه الماس لا حساسية. شكرا يعطيك العافية. يلا الله وجهك. 7000 ريال فين ابو البيش؟ برا. ايش حشتري 7000 ريال؟ حنتحر بعدها. لا حبوبه لا تعودها من البدايه. انت ايش لك صلاح؟ ايش بك مسوي كلام نواعم؟ ايش بك مسوي امي؟ والله لا تعودها. انت اللي تعودها. رايح شراريب بيبي بطي. لا لي والله لي شراريب. تشتري شراريب. طيب ايش اسوي؟ لانه المقاس. قاعد تفضل انت. كنت باخذ هديه. عب عيني بس. طيب امشي. خبي ابو البيش. جاب له خبيه ايه برا، جايب له اسد. اسد بس شكله متمدد على بطنه. يلا خلاص نمشي يلا. اجيبه يعني هديه، تدوا له هديه؟ يا ابو ربيش تعال. كيف ايش ذا؟ شوف تجيب لك. تجيب لك. مبسوطه اليوم يومك. هذه شيء قليل من قليل شيء. علي انت بهذه الهدايا؟ جيب هديه زي الناس تضحك علي انت بالعين ولا هذا بطل ذا. كيف بتر؟ ايش سنك بمسك. انت ايش سنك انت هنا بالساعات جيب ساعات يا ابوي. بس شذي الحلم مالك صلاح. جيب ساعة والله حبوبة تديله لعبة تضحك عليه. تضحك عليه بهذه؟ حبوبة يعني بطلان انت ما عجبك اللعبه. شو المطران هذه خلاص عديت عليها.